اليوم حعلمكم كيف فيكم تحطوا مستحضرات العناية بالبشرة فوق بعضها تتلاقوا أحسن نتيجة. شو مفروض تمزجوا مع بعض، شو مفروض ما ينمزج، وشو مفروض تحطوا قبل التاني. وتهينا عليكم حأعطيكم أمثال من The Ordinary، لأنه أول شيء المنتجات تبعهم هي عبارة عن مكونات، وتاني شيء كلكم فيكم توصلوا لهم لأنه أسعارهم حلوة. وخليكم معي لآخر الفيديو لأنه حخبركم شو هي أكبر كذبة بيحكوا عنها بس يحكوا عن ال10 خطوات اللي بيستعملوها الكوريين. ما بتعرفوا انتوا وين؟ انتوا على سكين فيتس، وسكين فيتس هي مجموعة تمارين على السوشيال ميديا بتعلمكم كيف فيكم تعتنوا ببشرتكم بجمالكم تتوصلوا نفسكم لأحسن محل. وأنا جوزيف، أنا المدرب تبعكم. تعالوا نبلش بكيف فينا نحط مستحضرات العناية بالبشرة فوق بعضها بطريقة صح لحتى ما يسكروا على بعض، لحتى يفوت كل شيء على جوات بشرتنا. كل اللي لازم تعرفوه هو قاعدة وحدة، يلي هي انه منبلش بالقصص الخفيفة ومننتهي بالقصص الثقيلة. يعني منبلش بالمي. مثلا اول شيء تحطوه على وشكم بعد ما تغسلوا وشكم بالغسول هو تحطوا التونر تبعكم، وهو فعليا مثل المي. اذا عم تستعملوا تونر من The Ordinary بيكون هو الجلايكوليك اسيد 7% تونينج سولوشن، وهيدا اول شيء تحطوه على وشكم وبيضلوا على وشكم. بنرجع بننتقل للقصص الاسمك يلي هي السيرمز، والسيرمز عندكم قصص بتكون اخف من الثانيه، فدائما بلشوا بتحسوا اكثر شيء فيه مي زياده. مثلا عندي هول 2 سيرمز من The Ordinary. كيف بعرف شو المفروض احط؟ اولا عندي هون الارجينين سولوشن وعندي الالفا ابيتا. شو بعمل؟ بشوف اي اسمك من الثاني وببلش بالاخف. بهالحاله الارجينين سولوشن بتحسوه مثل المي، بتبلشوا فيه قبل وترجعوا بتلحقوا بالالفا ابيتا. كتير هينة، بس انتوا عليكم تعرفوا شو اسمك من الثاني وتبلشوا بالاخف، وبتكملوا على هيدا المبدأ لحتى توصلوا على سيرمز لونهم غامق، وهود المفروض يكونوا اخر نوع سيرمز تحطون على وشكم. مثل هيدا ريتينول 1% ان سكوالين، يعني هلا هيدا صار فيه زيوت، يعني صار اتقل على الوجه. اذا مش عارفين بين الاثنين سيرمز اي اسمك او حسيتوهم مثل بعض، حطوا اللي بدكم يعطيكم نتيجة اكثر اولا، لانه حيقدر يفوت اكثر على البشرة. بالنسبة للسيرمز من The Ordinary بنصحكم تحطوا بس 3 فوق بعض، أكثر من هيك بصيروا يقشروا شوي عن وشكم وما بقى فيها تمتص البشرة أكثر من 3، فدايما 3 سيرمز هن الماكسيموم. من بعد السيرمز بننتقل لكل شيء اسمه emulsions، creams، suspension، هودي كلهم بنحطوا بعد السيرم. مثلا هيدا اسمه azelaic acid suspension 10%، وهيدا أكيد بينحط بعد السيرمز وقبل الزيوت. وآخر شيء بنحطه على البشرة هو الزيوت. ليش الزيوت؟ لأنه هن مثل ما قلنا أسمك شيء، وكمان بيسكروا على كل شيء حطيناه لحتى ما يهرب، حتى ما يتبخر. فإذا أنا عندي 100% cold pressed virgin marula oil، هيدا بيكون آخر شيء بنحطه، بيسكر على كل شيء وبخلينا نستفيد من كل شيء حطيناه على وجهنا. وبعد هيدا كله بعد الزيت فيكم تحطوا رواق الشمس تبعكم بالنهار. هلا إذا أنتم بتحسوا إنه الزيت تقيل على وجهكم بالنهار فيكم تقفوا، بس دائما استعملوا رواق الشمس. واقي الشمس بيخلق حماية بينكم بين بشرتكم والشمس لحتى ما تتضرر من أشعة الشمس المؤذية. وهلا قبل ما أقولكم عن المكونات اللي مش مفروض تمزجوها مع بعضها بالعناية بالبشرة، لازم أعرفكم عن هالمكونات شو هي، شو بتعمل، شو وظائفها، وبعدين نحكي شو المفروض ما نحطه مع الثاني. أولا الفيتامين A، يعني كل شيء ريتينويدز. مثلا هيدا اسمه ريتينول 1% ان سكوالين، هيدا بيعتبر ريتينويد فيتامين A. الفيتامين A معروف انه بيجدد خلايا البشرة، وكمان بيخلي البشرة تصير مشدودة ويخليها تصلح نفسها. الفيتامين A اسيد مؤشر، ففي كتير عالم تتضايق منه لانه بيقشر البشرة وبيعمل شوية احمرار، فما بنصحه باللي عنده بشرة حساسة. الفيتامين B ناينسيناميد. الناينسيناميد معروف انه بيساعد البشرة تصلح نفسها. مثلا اذا عندنا بشرة متضايقة محسسة، الفيتامين B بيساعدها انه تصلح نفسها. ومن منافع الناينسيناميد هو انه بيحمي من الحبوب، بيخلي المسام مبين اصغر، وكمان بيفتح الوجه. من The Ordinary عندنا الناينسيناميد 10% بلس زنك. الناينسيناميد الفيتامين B بعتبره احسن انجريدينت فيكم تستعملوه على وجهكم، فلازم تستخدموه. الحلو بالفيتامين B انه كل العالم تقريبا بتتقبله، قليل كتير العالم اللي بيحسوا عليه. فيتامين سي اسكوربيك اسيد. الفيتامين سي معروف انه بيفتح البشرة، يعني اذا عندنا تصبغات الفيتامين سي بيحلها، وكمان هو مضاد للأكسدة. من أنواع الأسكوربيك أسيد عند The Ordinary هو الأسكوربيك أسيد 8% بلس ألفا أربيتان 2%. Next عندنا ال AHA، يعني ألفا هيدروكسي أسيد،
يلي هن عبارة عن أسيد بيساعد البشرة تتخلص من الجلد الميت. نستعمله كمؤشر كبيلينج لحتى نشيل كل شيء جلد ميت عن البشرة ونخلي البشرة تبين هيك متألقة فيها ضوء حلو. لازم تستعملوا ال AHA لتلاقوا هيك نتيجة. ويلي بيعملوا ال AHA انه بيسرع معدل دوران الخلايا، يعني نحن بس نكبر بصير الخلايا الميتة تبعنا بتاخد وقت أكثر حتى تروح عن البشرة. ال AHA بخليها تصحصح وتصير تروح أسرع. هيدا بخلي البشرة يضل فيها دايما نضارة لحتى ما يضل في جلد ميت على البشرة تبعنا. في كتير أنواع من ال AHAs ومنها الجلايكوليك أسيد بيعطوكم إياه ordinary as a toner، وإذا بدكم سيروم في عندكم اللاكتيك أسيد ومندليك أسيد، هودي بيجروا من the ordinary. بيرجع عنا ال BHA يلي هو بيتا هيدروكسي أسيد، وهيدا أسيد بيجي نوع واحد يلي هو ساليسيليك أسيد. فإذا أنتم بتعانوا من الحبوب لازم تستعملوا ساليسيليك أسيد تنظفوا المسام تبعكم، والحلو فيه كمان أنه هو ضد البكتيريا، فشو ما كان مشاكل الحبوب تبعكم حيساعدكم أكيد. الساليسيليك أسيد بينفع بين درجات ال 1% لل 2%، لحسن حظكم الأوردينري بيعطيكم إياه ب 2%. آخر شيء عنا البيبتايدز، والبيبتايدز هن أمينو أسيدز بس يتصلوا بالبشرة بس يدقوا فيها بعتوا لها رسالة إنه عملها الوظيفة التالية، مثلا خلق الكولاجين. وبعكس كل شيء حكينا عنه اليوم البيبتايدز بيشتغلوا بطريقة كتير بطيئة، يعني بدكم عندكم صبر تتلاقوا النتيجة. من البيبتايدز بتقدمها دي اوردينري عنا الارجينين سوليوشن 10%. وهلا قوانين الاستعمال، شو مفروض ما نمزج مع بعضه، شو هو مفضل نمزج مع بعضه، وشو لازم نعمل لحتى ما نحسس بشرتنا. إذا أنتم مبتدئين بالمكونات النشطة هيدي بنصحكم تبلشوا باستعمال واحد بس بالروتين تبعكم، ما تخلطوا بيناتهم كأول ستيب كأول فترة لحتى تتعود بشرتكم عليهم. يلي بيصير مع كتير عالم أنه بيدخلوا مكونات جديدة نشيطة مع بعضها بنفس الوقت، وبعدين ما بيعرفوا أي واحد منهم هو اللي حسسهم. فبهالطريقة فيكم تعرفوا شو هو الشيء اللي بشرتكم ما بتتقبله وشو هو الشيء اللي بيعطي نتيجة معكم. كمان كتير مهم انه ما تتحمسوا كتير على المكونات الناشطة وتحطوا اكتر من اللزوم، حتى لو شو منيح، اذا حطينا منه كتير حيصير مش منيح. نقطتين 3 من كل سيروم بكفي انه تغطوا وجهكم كله ورقبتكم، ما تستعملوا اكتر. اذا حطيتوا كتير اسيدز وكتير مكونات نشيطة على بشرتكم هيدا الشيء حيضايق حامل البشرة تبعولكم، وحامل البشرة تبعولكم هو يلي بيمنع المي انه تفوت لجوا او تطلع برات البشرة، بحافظ على الرطوبة ببشرتكم، فما لازم انه يتأذى. كمان اذا اذيتوا حامل البشره تبعولكم هيدا الشيء بخلي بشرتكم تصير حساسه، مش هيك في كثير عالم هي ما بتكون بشرتهم حساسه بس قد ما هن بيأذوها بالمستحضرات بتصير حساسه، فانتبهوا من هذا الشيء. اذا عندكم هيدي المشكله ما لكم الا الفيتامين بي اللي حكينا عنه قبل انه بيصلح البشره وكمان بيصلح الحامه تبع بشرتكم. بس توصلوا لمرحله انه صرتوا تعرفوا شو بيناسب بشرتكم من المكونات النشيطه وشو ما بيناسبها، صار فيكم تخلطوا بيناتهم. هخبركم شو المفروض تمزجوا وشو المفروض ما تمزجوا. اذا عندكم بشره جافه ما تخلطوا الريتينول مع البي اتش اي، لانه الريتينول بينشف البشره والبي اتش اي بينشف الزيوت البشره، فهذا الشيء حيخلق جفاف كثير بالبشره. ما تخلطوا AHA مع AHA، هيدا الشيء حيعمل تقشير زايد للبشره واللي حيأذي وكل البشره تبعكم. يعني ما فيكم تمزجوا مثلا جلايكوليك اسيد تونر مع لاكتيك اسيد سيروم، ممنوع. ما تمزجوا فيتامين بي مع فيتامين سي، ناينسيناميد، اسكوربيك اسيد. هيدا الموضوع في كتير اختلاف عليه، في عالم بتقول انه بس يستعملوا مع بعض بيكنسلوا بعض ما بقى بيشتغلوا ولا واحد منهم بيشتغل، في عالم بتقول ما بيصير شيء الاثنين بيشتغلوا عادي. فانا بنصحكم بعدوا عنهم، بعدوا عن هالشغله، اذا ما بنعرف احسن ما نستعملهم مع بعض. ما تستعملوا البيبتايدز مع اي نوع اسيد، البيبتايدز كتير حساسين وبدهم environment بده يكون المحل عم تحطوا عليه كتير مناسب لحتى يشتغلوا، مشان هيك ما بنلاقي كتير نتيجه معهم اذا استعملنا معهم اي مكونات نشيطه ثانيه، فالبيبتايدز استعملوهم لحالهم. شو فيكم تخلطوا مع بعضهم للنتيجه احسن؟ ال AHA وال BHA هودول الاثنين مع بعض بيعطوا نتيجه كتير حلوه. هلا صح انه ال AHA وال BHA اثنيناتهم مؤشرين، بس ال AHA بيشتغل على البشره من فوق، ال BHA بيشتغل على المسام من جوا، فما بعد بننظف كل البشره، فهذا الشيء كتير منيح. الفيتامين سي مع مضاد اكسدات ثاني، اي مضاد اكسده ثاني عند The Ordinary مثلا فيكم تخلطوه مع الفيتامين سي، هيدا الشيء بيساعده انه يكون قوي اكثر. مشان هيك بتلاقوا بالسوق ايام سيرمز الفيتامين سي بيكون مخلوط مع الفيروليك اسيد. انتم فيكم تعملوا هيدا الشيء مع The Ordinary، بتخلطوهم مع بعض، في عندكم ريزرفيرترول بلس فيروليك اسيد، هول الاثنين هن مضادين الاكسده وبيساعدوا الفيتامين سي يشتغل احسن، فخلطوهم مع بعض. الفيتامين سي مع واقي الشمس، الفيتامين سي معروف انه بيساعد حمايتنا من الشمس، بس اذا بنستعمل مع واقي الشمس بصير المفعول دبل، بصير عندنا مساعد اكثر ضد الشمس لحتى نحمي بشرتنا من اضرار الشمس،
فاستعملوا هالاثنين مع بعض لأحسن نتيجة بالنهار. اكيد ما تستعملوا واقي الشمس بالليل، هيدا الشيء عم بحكي اذا استعملتوا الفيتامين سي بالنهار. وعسيرة واقي الشمس استعملوا واقي الشمس مع اي ingredient، اي مكون نشيط. ما تقفوا ولا نهار واقي الشمس بس تطلعوا من البيت، وحتى اذا واقفين حد شباك بالنهار استعملوا واقي الشمس تبعكم لتحموا بشرتكم. كل هالمكونات اللي حكينا عنها اليوم بتحسس البشرة للشمس، فما تخاطروا ببشرتكم، دائما استعملوا واقي الشمس لتحموها من كل مشاكل الشمس. مبروك وصلتوا لاخر الفيديو. انا كتير ممنون لكم انه وصلتوا لهالمرحله من الفيديو. بعرف كنت طويل عليكم، ومثل ما وعدتكم رح اخبركم شو المشكله بال10 خطوات الكوريه اللي بيحكوا عنها كل البلوجرز، كل العالم بيحكوا عنهم، شو المشكله فيهم. في كتير عالم بيقولوا لكم انه لازم تستعملوا هال10 قصص مع بعض بنفس الوقت حتى تلاقوا نتيجه مهمه. هيك بيعملوا الكوريين، بس لا، ما هيك بيعملوا الكوريين. الكوريين خلقوا هيدا النظام لحتى يشرحوا لكم كيف تستعملوا البرودكتس تبعهم ورا بعض، يعني بشو تبلشوا وبشو تنتهوا. هيدا هي بس مش المفروض تستعملوا كلهم مع بعض، لانه هيدا كتير على بشرتكم حتتعبوها. اللي المفروض تعملوا انه تسمعوا على بشرتكم، تعرفوا هي شو عايزه، وتستعملوا البرودكتس من هال10 اللي انتم عايزينهم. يعني بتستعملوا ستيب 1 2 3 5 8 وبس، ما ضروري تستعملهم كلهم لانه بشكل يومي هيدا كتير. وصراحة من عنده وقت يعمل 10 برودكتس بنهار واحد مرتين؟ ما حدا عنده هيك وقت، ما حدا فاضي يعمل هيك شيء، وبالاخر رح نأذي بشرتنا اذا استعملنا قد قصص على بشرتنا. وهيدا كان درس اليوم. اذا حبيتوه كبسوا على اللايك بتن، واذا حابين تشوفوا فيديوز جديد لإلي، اذا حبيتوا هالفيديوز كبسوا على السبسكرايب، وكمان ما تنسوا الجرس لحتى تعرفوا عن كل فيديو جديد. انا بشوفكم بتدريب سكين فيتس الجاي. باي باي.